السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم متابعينا الأعزاء في هذا الدرس الجديد. سنتطرق من خلاله إلى كيفية حساب المخزون الستوك. في هذا الجدول سأقوم بإعادة حساب هذه الأرقام بطريقة جد مبسطة وبضغطة زر واحدة. ابقوا معنا إلى نهاية الدرس. نأخذ على سبيل المثال هذا الجدول. غنقوم الآن بمسح جميع هذه المعلومات ونعاود الصياغة ديالها من جديد. إذا غنديرو إيكال لا فالور دونطري ناقص لا فالور سورتي زائد لا فالور فيكس دو ستوك. في هذه الحالة لا فالور لا ريفيرونس E2 كي كونتيان لا فالور فيكس دو ستوك خاصني ندخل في الانتيريور ديالها ونأجوتي لا ريفيرونس هذه نتاع الدولار ونابويي سيغ اونطري. دابا يمكن لي نكليكي دو فوا فقط كما قلت لكم في اول الدرس بانه فقط بضغطه واحده يمكن لي نحصل على هذه المعلومات كامله. ضغطت دو كليك فقط وعطاني لانفورماسيون كلها ديجا كالكولي. اما الان نقوم بواحد الفيريفيكاسيون صغيره على هاد الريفيرونس. مثلا الريفيرونس نتاع E20 مثلا هاد لا سيلول كنلاحظوا هنا في وسط لا فورمول C20 ناقص D20 هي C20 ناقص D20 زائد لا فالور اللي هي فيكس شكون اللي عطى هاد لا فالور هاد الريفيرونس فيكس هو هاد الدولار اللي اجوتينا. الا حيدنا هاد الدولار ما غتبقاش فيكس. نشوفوا نديروا واحد المثال نعاودوا نمسحوا هاد لي زانفورماسيون من جديد ونديروا مجددا ايكال لونطري ناقص سورتي زائد ستوك اونطري. كليكي هنا دو فوا ونفاليدي هنا. مثلا شنو غنلقى بلا سي 17 ناقص دي 17 زائد او 16. اذا توجور كتعطيني داكشي اون باراليل. فيما جلسيت غتعطيني هادي ناقص هادي زائد هادي وعلى التوالي. لو وصلت لهاد لانفورماسيون مثلا لا لين 22 غيعطيني سي 22 ناقص دي 22 زائد او 21. يعني هاد العلاقه غتكون خاطئه. حنا اوكا الا بغينا نستابيليزيو هادي نسلكو انا نلونها هنا باللون الصفر. الا بغيت نستابيليزي هاد لا فالور دو ستوك وتكون فيكس تو سامبلومون غنكليكي على العلاقه وغناجوتي في لانتيريور نتاع لا ريفيرونس كي كونتيان هاد لا فالور ناجوتي في لانتيريور ناجوتي لو دولار. للاشاره هاد لو دولار يمكننا نستعملو فقط لا توش F4. لاحظوا معايا هي كتبدل عطانا دولار في لانتيريور دولار في لافون دولار عاوتاني ما كاينش هنا E9 ابري دولار في لي زانتيريور. يعني شاك بوزيسيون ديالو عنده واحد السينيفيكاسيون اللي غنطرقوا لها ان شاء الله في الدروس القادمه ونشوفوا ليكسبليكاسيون ديتايي ديالو. هنا اوتوماتيكمون الا كليكيت عاوتاني هنا وجلسيت او كليكيت دو فوا هما تغيروا لي فالور. يعني هنا تو سامبلومون يعني غنكونوا متاكدين ان هاد المعلومه دائما عندها رابور مع هاد لا فالور دو ستوك اللي هي 1200. نكليكيو دو فوا وغنلاحظوا هنا بلا سي 19 ناقص دي 19 زائد او 2 هو تاجوتا لا فالور لان كنت قبيله استعملت لا توش F4 هي اللي عطاتني لو دولار اون افون اي او ميليو. نعاودو مجددا نفيريفيو بعض لي سيلول. هنا كما كتشوفوا هي دائما كيعطيني E2 طول طون كيعطي E2 لان دخلنا لا ريفيرونس تاع الدولار. كاين فوا كدير لا فالور ابسولي في واحد الريفيرونس او في واحد لا فورمول هاد لا فورمول كتستابيليزا توت لون دي كالكول. نفترضوا الان اننا بغينا نقلبوا على شي ارقام في هاد لا زون اللي كديباسي 1300. اذا غنستعملوا الفلتر كما سبقنا شفنا في الدروس السابقه. كنكليكيو هنا كنسيليكسيونيو لا زون نتاع لونتيت دي تابلو وابري نمشي سور اكوي كنلقى هاد البوطون اللي هو تريي فلتري اي اون ميم طون نقدر نلقاه في لونغلي دوني سور دوني كاين الفلتر. نكليكي على الفلتر ابري نكليكي على هنا ستوك وندير فلتر نيميريك ونديرو سوبيريور ونكتب لا فالور مثلا 1300. اوكي اذا هنا اكتفى باظهار المعلومات اللي كتباسي فقط 1300. اذا هنا افاسي. إلى هنا نأتي إلى نهاية درس هذا اليوم. في الدرس القادم سنتطرق إلى بعض تقنيات الفرز لو ترياج. دمتم في أمان الله وإلى اللقاء في الدرس القادم.